الامام العباس من وداه حسين شنو يجيب؟ ها؟ سواك. شنو؟ واحد يقول لك سيد سقط بيني، عم مو انا الناشر، ترى هم اللي الان الناشرين، يعني مو انا. بس اريد اوصل له فكرة، اقول له عمي ترى مو هيجي، انت بحجة الترند انت سويت افترت عليني، يعني ضحكت امه الثقلين عليني، يعني مو عبالك يعني تحصلت الترند انا بخدمته، بس ضحكت الوادم عليني. هذا الجاهل ما علمه هيك، وعلى الحقيد وعلى هذا، والطرف الثاني منه، وتخليه الولد مبرمج عدو متهيئ مجمر، يا ساعة الساعة بس سوي له هيك يشتعل. لا، أعلمه على الصلاة، أعلمه على قراءة القرآن، أعلمه على بر الوالدين، أعلمه على أنه شلون يحترم الشارع المقدس، أعلمه شلون يحترم أمه وأبوه وأخوه وأخته وعمه وخاله، وما في يوم يتطاول على الأكبر منه. أعلمه هذا الحلال وهذا الحرام. ابني لا تمد ايدك على حاجة مو إلك، ترى حرام، الله يذبك بالنار. أعلمه تمشي في الشارع قلاص بطل قطية علاقة أشيلها لملمها وأشدها وأذبها وين؟ سلة المهملات. أعلمه أظافرك دائما نظفها، شعرك أرتبه، أطلع مهندم مرتب، ريحتك وأنت. لا تتعلم على الفشار والغلط، خلي دائما تطلع من عندك الكلمة الطيبة. كونوا زينا لنا ولا تكونوا شينا علينا، شيعتنا لا تكونوا من السبابين، خرب أكفر بيكم دمرتوني. إذا جاهل يقول للإمام الحسين وين ايش دز العباس؟ صدق تحجون؟ يعني انتم هذا سامحه منكم، هذا ما حجاها ببلاش. الحسين دز العباس شنو؟ هاي لو واحدة من البنات لو واحد من الولد، قال دز المسواك، وبعد كم يوم يلقاكم بالمواكب دق ولا طم. حسين مو حكي، أعلمه حتى علمه على الشعائر الحسينية الصحيحة، مو مال الإعلانات. خالف تعرف درجة محرم قاعد لكم، إذا اشتم الهوا إذا ما صفوني هذا روح الصفو، بس ما أعرف يا وقت يا الله بعد، والله خير حافظ ولا دير بال طز بالدنيا. بس علموا راح يجي محرم، شنو الاستفادة من القضية الإمام الحسين. من برنامج نقاش واحترام سيد عماد العرجي.